السلام البنات، كي صبحتوا؟ مزيانين اختي؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ بداية اسبوع موفقة البنات، الله يسهل عليكم كاملين والله يهون عليكم مصاعب الحياة البنات. صباحكم اختي مبروك، تصبحوا ان شاء الله وتربحوا يا ربي حبيبي. المهم اختي جيتك بهذا الفيديو، بديتو معكم من الصباح. هنا كانوا ناضوا ولادي الكبار مشاو للمدرسة وبقات معايا غير الصغيرة. نضت اختي فيقتها ولبستها ومشطت لها شعيرها وقديت لها فطورها ودرت لها داكشي اللي غتدي معاها للمدرسة، ووصلتها اختي للمدرسة وجيت قاديت الفطور ديالي، سخنت واحد شوية الحليب كان عندي وجبت معايا باكيطه. المهم داكشي اللي قسم الله حطيته في الطبيله، فطرت اختي الحمد لله. وانت اختي هنايا للجميع باش نجمع اختي ونقاد كلشي، ما يجيو فين يجيو ولادي من المدرسة تيلقاوني ساليت. ايوا هذا اللي كاين البنات. مهم هنا راني فقت شوية الصباح بكري البنات، صباح بكري نقول ما فيقوا ولادي فقت. المهم هنايا صافي جمعت اختي غطا ولادي ودخلته للبيت ونفضت السديدرات رجعتهم لبليصاتهم، دوزت bye bye على بوسط الدار وعلى الصالون حتى هي دوزت عليها تدويزه خفيفة. هنا البنات كنت كنوريكم الجاكيطه ديال ولدي اختي، جواكطو كلهم قطعهم من ديك البلاصة. ما فهمتش اختي كيدير هاد الدري هذا، والله ما فهمتو. تبارك الله هاد الوليدات في هاد العمر هذا، اي اختي ما نقولكش الحوايج كيجلسوا. انا بعدا الصناد الله البنات، والله البنات ما كيجلسوا عنده الصناد، الحق الله العظيم. الا كنشري له بحال دابا صنداله هاد السيمانة غدوز عنده 15 يوم الا طولت كيقطعهم يا اختي، ما كيخليش فيهم. ما فهمتش والله القسم ما فهمت. ايوا اش غنقول لك، الله يصلحهم يا ربي حبيبي، الله يصلح لينا وليداتنا يا ربي حبيبي، والله يرزق اللي ما عندوش هو، الله يرزقو الذرية الصالحة. المهم البنات هذا الفيديو هذا جيت نشارك معك الروتين ديالي، شنو كندير فيه وشنو كندوز فيه ان شاء الله يا ربي. نتمنى البنات يكونوا كيعجبوكم الفيديوهات وكيعجبوكم الروتينات اللي كنبارطاجي معكم. الله يسهل امركم البنات كاملين. ومن حدي كنهضر هكا، بغيت نشكر المتتبعات جداد اللي دخلوا عندي وقالوا لي متتبعات جداد، مرحبا بك اختي والف مرحبا. العائلة تبارك الله ما شاء الله كتكبر البنات، اللهم لك الحمد يا ربي حبيبي، حبيتك وشكرتك يا ربي. والمتتبعات اختي اللي معايا الدار راها داركم اختي، مرحبا بكم والف مرحبا، ولا يخطيكم عليا البنات، الله يسهل امركم. شكرا لكم بزاف على الدعم اللي كتدعموني، على الكلمات الزوينة اللي كتقولوا في حقي، على الكومونتيرات، على القليبات اختي، على الوريضات. الله يسهل عليكم البنات كاملين وحده وحده، الله يكبر بكم كتكبروا بيا، الله يجعل ربي يعطيكم ربي ما ناويين في خاطركم. وهنا نيت نجاوب واحد الاخوات كانوا سولوني، وحده قالت لي مسكينه على سميه البوطه. الفيديو الجاي اختي انا نصور لك البوطه وشوفي السمية ديالها. راني تا كنجي نمونطي البنات، كنصور الفيديو كنجلس نمونطي عاد كنبقى نتفكر. واحد الاخت كانت سولتني على l'éponge وانا ما فهمتش السؤال ديالها، ودخلت مسكينه عندي واحد السيدة الله يجازيها بخير، قالت لي لا بنتي راه هذاك l'éponge ديال الشركة، ديال اللي ما كيكونش ديال الشركة كيكون ديال التعمار. اخالتي والله ما كنت عارفه، انايا مع قالت لي ديال الشركة ما فهمتش السؤال. المهم اختي هذاك راه ديال الشركة، هذاك البنات كنت خديته من عند مول الزرابي اللي خديت من عنده الزرابي ديال داري، هو نيت كيبيع الملايات، كيبيع l'éponge ديال هاكا ديال السدادر، كيبيع الزرابي، كيبيع الريدوات، اي حاجة ديال الدار كتباع عنده. كنت البنات كنتعامل معاه، كناخذ داكشي اللي خاصني وكنبقى كندوز له بطريف بطريف حتى كنكمل هكا الحاجة ديالي وكنجيبها. فهمتوني؟ انا ما كنجيبش الحاجة البنات قبل ما نكملها بالخلاص، كنخليها عنده باش كنبقى محمسه وكنحيد الكريدي اللي عليا. كنبقى هكا الحاجة اللي عجبتني كندفع فيها، كنبقى كل مرة كنديرو شوية، كل مرة شوية، ايوا حتى كيسهل الله وكنكمل الحاجة وكنجيبها. باش قلت لكم راه اي حاجة عندي في داري انا دي معاها قصة قصة ديال تماره، قصة ديال المثابرة، قصة ديال العزيمة. كتبغي ديري شي حاجة لوليداتك، كتبغي توفري ليهم الجو العائلي، واخا كيكون عندك نقص كنوفروه لوليداتنا. داك النقص اللي عشت فيه انا راه كنحاول البنات ما امكن انني نعيشو لولادي، حيت ماشي كنعيشو لولادي بوحدهم، راه كنعيشو حتى انا. راه واخا نكبروا حتى نعياو، راه لا كبرتي في واحد الجو ما كاينش، وواحد الجو اللي خلاك كبرتي في واحد الجو خايب، راه ملي كنكبروا حنا كنبغيو نديرو ديك العائلة في وليداتنا، كنبغيو نديرو ديك اللمة في وليداتنا، بزاف ديال الحوايج. المهم واحد الاخت كانت قالت لي عاودي لنا كنزع على القصة ديالك. شنو نقول لك اختي، الله يفاجئها من عنده. وتا واحد اختي ما لقاها كيبغاها، كل واحد منين جاياه، وكل واحد المسيحه اللي تحط فيه. الحمد لله اللي غنقدر نقول لك هما انا ما تربيتش مع والديا، انا الوالدة والوالد ماتوا خلاوني صغيرة، خلاوني انا واختي صغار. انا خلات امي الله يرحمها عندي شي عامين، واختي خلات عندها مسكينه شي 8 شهور هكاك ولا ما واصلاش. المهم انا واختي ما بيناتناش بزاف. ومهم هادشي اللي كاين، انا تربيت في جهة واختي تربات في جهة، والحمد لله كبرنا وتجمعنا. والحب، شوفوا البنات، تهلاو في والديكم اول حاجة، وتهلاو في خواتاتكم الا كانت شي اخوه حنينه، الا كانت شي اخوه حنينه البنات تهلاو في خواتاتكم وفي خوتكم. انا امي وبا الله يرحمهم ولدوني غير انا واختي بجوج، هي حاطه الراس عليا وانا حاطه الراس عليها الحمد لله. واخا ما كبرناش بجوج في دار وحده، ديك المحبة اللي بيني وبينها وداك الخوف اللي بيني وبينها ربي اللي كيعلم به، ربي اللي كيعلم به. الله يخلي لكم نتوما خوتكم، والله يخلي لكم والديكم، واللي ما عندهاش بحالي الله يرحمهم ويوسع عليهم يا ربي في هاد العواشر، وتجعلهم من اهل الجنة يا ربي وتجاوز عليهم. هادشي اللي غنقول لكم البنات. مهم هنا اختي جيت كنشارك معاك فرحتي، يا فرحي يا سعدي، يا فرحي يا سعدي. من البسيطة البنات كنفرحوا حنا الحمد لله. باقا عندي انا ديك القاعدة ديال اي حاجة شريتها في داري كنفرح بها، اللهم لك الحمد. هنا البنات كنا في العشية، البارح في العشية كنا خرجنا انا واختي هكا في هنايا عند هذوك البلايص اللي كيبيعوا فيه البالي، وكنت لقيت البنات داك البلاكار بواحد الثمن زويون، واحد الثمن مناسب. والصراحة الله انا البنات خديته باش نستغلو في الكتوبه ديال ولادي، حيت انا البنات راه شفتو دايرة الكتوبه ديال ولادي غير في الشبكة، ودايره داك البلاكار اللي حاطه فوق من الشبكة البنات هذاك راه فيه غير اللعاب ديال البنية الصغيرة، وما فهمتوني وكنت بغيت نحيدو غير ما لقيتش فين ندير لولادي الكتوبه، كنت دايرة غير على حساب الكتوبه واللعاب. ايوا مهم هنا البنات واخا في هذوك التقشيرات كنقول ان شاء الله اما غنصبغوها البنات بالكحل، اما غادي نشري داك الورق اللاصقه. البنات هنا راه درت لكم الفيديو بالصوت، ولكن فيه صداع اختي بزاف ديال الزنقة، الوليدات كيلعبوا وصافي، وحيدت له الصوت ودخلت له الصوت ديال المونتاج. قلت لكم البنات اما غنشري داك الورق اللاصق وغنديرو في ديك الجويهه اللي هي مقشره، واختي جا زويون وديال الخشب غزاله البنات فن وحق الله العظيم اللي عجبني، وفرحانه اختي بيه، ولادي فرحانين اكثر مني. اختي نبيلة ولادي هبال، ولادي فرحانين بالبلاكار اكثر مني انا، وحق الله العظيم لا ولادي كيفرحوا عينيهم كتطلع منها الفرحة ملي كنشري شي حاجة. الحمد لله، اللهم لك الحمد يا ربي. ايه تحرمنا من شي حوايج ولكن عوضنا ربي بشي حوايج، اللهم لك الحمد. ربي ما كيضيع البنات حتى واحد، ربي ما كيضيع حتى واحد، ولا تحرمنا من واحد الجهة ربي راه فيها خير، فيها خير البنات، ما كتعرفوش الخير فين مخبي. هذا اللي كاين البنات. المهم هنا وريتكم حتى ديك الشبيكه ديال اللعابه البنات، هذاك البلاكار حيدته عطيته لاختي دارت فيه الصبيبطات ديالها، وشريت انا ديك الشبيكه درت فيها داك اللعاب ديال بنتي البنات، ودرت فوق منها ديك الشبيكه اللي كان فوق منها الكتوبه، درت فوق منها البنات كيديروا فيها الدراري الشكاير ديالهم ملي ما كيكونوش هكا كيجيو من المدرسة كيحشيو الشكارات في دوك الشبيكه، وكتبقى محطوطة هكاك زوينة ومتيوله اختي. كلشي اختي على التاويل، واخا تكوني ساكنة غير في بيت راه لا كنتي متوله ونقيه راه كتردي داك البيت قصر، اللهم لك الحمد. راه ما كناش حنا ما عندنا لا صاله لا بوسطار لا بيت نعاس لا والو، راه كنا نكريو غير بيت، والحمد لله ربي ما كينسى حتى واحد كيجري في واحد الجريه ربي راضي عليها، ربي ما كينسى حتى واحد. لا كنتي اختي كتقاتلي وكتطيحي وتنوضي، شوفوا البنات انا راه كندير اللي في جهدي والكمال على الله سبحانه وتعالى. ربي يسر لي العباد ديالو، وربي عطاني واحد العلامة كما كنقولوا باش نتبع واحد الطريق انايا نخدم فيها على وليداتي، باش نجلس ولي اختي نقابل وليداتي ونشوف شنو خصهم. بزاف ديال الحوايج حتى واحد اختي ما كره، وتا واحد ما مختار الحياة ديالو اللي غيعيش فيها. راه هاد الحياة حنا فيها مسيرون ماشي مخيرون البنات. هذا هو اللي كاين اختي. نتمنى ان الروتينات اللي كنبارطاجي معاك يكونوا كيعجبوكم، والله يسهل عليكم على الدعوات اللي كدعيو معايا، الله يسهل عليكم على المشاهدة. شحال من متبعة مسكينه كتقولي كنتفرج كنت في الفيديو كامل، الله يجعل ربي اختي يحن عليك يا ربي يا حبيبي، ويسهل عليكم البنات كاملين. الله يرحم لكم الوالدين، والله يخلي لكم والديكم اللي باقين بالحياة، والله يرحمهم مساكن اللي كانوا ميتين، الله يرحمهم ويرحم والديتهم ويوسع عليهم يا ربي ضيقه القبور يا ربي يا حبيبي. المهم البنات هنا صافي راه كنت جيت خرجت بالحق البنات، تسخرت خديت شي حويجات وعاد وليت رجعت للدار. هنايا كنت عاجنه البنات، خليت العجينة كتخمر وجيت اختي قرصت العجينة ديالي، حيدت عليا بعدا كاين الخبيزه البنات راكم عارفه ماشي اختي ملي كيكون الخبز في الدار كيجيب لي يلاه بحال لابسه الحوايج بزاف، انا كنحس براسي سخونة ملي ما كيكونش اختي الخبز في الدار، بالاخص اللي عندها الدراري الصغار. انا بحال حيت عندي الوليدات تبارك الله خصني الخبز اختي يكون في الدار، ضروري خصني الخبز يكون في الدار، الا ما كانش البنات راه ما نقول لكمش. وعاد انا ماشي من داك النوع زعما اللي كنبغي داك الخبز، عرفتوني البنات، ماشي الخبز ديال المخبزات. انا ما كيعجبنيش داك الخبز اللي كيتباع بدرهم، دوك اللي كيكونوا كيديروا الناس في الحوانت، ما عنديش معاه اختي، ما كنقدرش عليه، ما نكذبش عليك، ما كيدوزوش ليا الجوف ديالي. مازال ديال المخبزه لا عين شافت القلب وجع. كنمشيو ناخذو داكشي كيعجنوه في الماكينات، ما كنعرفو واش داروا. ما كاينش اختي شي حاجة بحال ديال الدار، يكذب عليك الكاذب. شي حاجة دايرها انت بيديك، عارفه راسك شنو درتي فيها، عارفه راسك كيفاش صايبتيها. هذا هو اللي كاين البنات. المهم انا كنعجن واحد الكمية ديال الخبز وكنديرها في الفريكو اختي في الميكات وكنخليها، ما بغيت خبيزه كنجبدها، بغيت جوج كنجبدهم، كيتسالى عاوتاني ديك العجينة كنولي نعاود عجينه اخرى. واختي غاد نتقاتلوا مع الوقت، غاد ندقه دقه البنات. الحمد لله حتى حاجة ما كتجي اختي ضربه وحده، بنادم غير بشوية ويتكيسوا على صحتكم. الصحة اختي ما كاينش بحالها، راه كيضرنا غير راسنا، كيتقلبوا الموازين ديال الحياة ديالنا. يحاول بنادم البنات على صحته، وبنادم كما كيقولوا يدير داكشي اللي كيقد عليه. انا راه هكا شغلي البنات، كل مرة كندير حاجة، كل مرة كندير حاجة. بحال دابا التخميله البنات راه كنبقى غادا به دقه دقه، فهمتوني. المهم هنا كتشوفوا الخبيز تبارك الله ما شاء الله جا فن. هنا البنات راه عجنت، خبزت في الدار، ما صيفطتش الخبز للفران. خبزت اختي، درت داك شوية ديال الخبز وجمعته ودرته في ميكات اختي ونديرو في الفريغو. وكل مرة كنجبد داكشي اللي قسم الله، يدوز ليا 3 ايام ولا 4 ايام ولا 5 ايام، حنا وماكلتنا. كاين شي نهارات البنات ما كنديرش هكا الخبز بالليل، بحال دابا الا درنا كاسكروط ولا هذا كندير ليهم les pâtes، كيبقى ليا الخبز كيدوز ليا واحد السويمينه. هو المهم اختي هنا جيت كنشارك معاك، هذه هي الخرجة اللي خرجت هذه اللي استفدت من هذا النهار. هنا البنات كنت خرجت خديت غير شي تقضيه، والشي الاخر البنات اللي غنشارك معاكم راه ماشي كلشي شريته ضربه واحدة الصراحة، سمحوا لي البنات. هنا راه كنت كنشري كل مرة كنحيد حاجة، كل مرة كنطير حاجة. مثلا خرجت كانت عندي شي حاجة شايطه ليا كناخذ بها هذه، كناخذ بها هذه. والشي الاخر راني مشيت خديت داكشي كامل، راكم عارفين رمضان ان شاء الله على الابواب، وداكشي اللي كنحتاجو هو اللي كنجيبو. مهم هذاك الشيء اللي في جهدي اختي هو اللي شريت. شي حويجات بحال الفرماج الحمار وداك الموتزاريلا والشعريه الصينية راه كنت شريتهم قبل البنات، وهذا الشيء هذا هو اللي عاد خديت دابا مؤخرا، يعني عاد خديته دابا. ايوا هذا اللي كاين البنات. هنا خرجت اختي جبت كره ديال الفرماج باش كدوز ليا رمضان البنات، وكتخرجني رمضان اللي كتوصلني حتى العيد الكبير. كدوز لي اختي رمضان. المهم رمضان كيدوز وكدوز لي شي 15 يوم ولا هذا مور رمضان، الا ما كانش عليها الدرك بزاف. المهم هنا خديت كره ديال الفرماج، خديت ديك الموتزاريلا، خديت داك السطيل ديال الجبن الثاني البنات، هذاك ماشي الاول اللي كنت خديت من هذاك راه الثاني اختي انت مولات الخير. وخديت جوج بوكيات ديال الشعرية الصينية، وديك صوليس اللي كنت لقيت في كازيونا البنات كنت خديتها، كانوا دايرين فيها برومو، خديت جوج بوكيات. وخديت البنات 2 كيلو ديال ليفيس. وخديت هنا البنات رديت لكم الفيديو بالصوت اختي ومشى ليا من الصوت. وخديت اختي قوام ديال الزميته، خديت كيلو ونص ديال الزنجلان، كيلو ديال الكاوكاو، كيلو ديال اللوز، 5 دراهم 5 دراهم دوك الزريعات النافع، وحبه حلاوة والمسكه الحرة والكوزه. وخديت اختي قرعه المايونيز وداك الطون البنات راه كنت كنشرح لكم على داك الطون، قال لي حتى هو زوين، جبت نجرب منه هذاك. وجبت البوكيه ديال الملحة، جبت كيلو ديال الكسكسو، جبت سباكيتي، جبت وحده دايرة 8 دراهم وحده دايرة 5 دراهم. قلت لكم البنات غنجرب هذيك ديال 5 دراهم، لا صدقات ليا ما بقاش نجيب هذيك ديال 8 دراهم. ايوا هذا اللي كاين البنات. هنايا صافي دزت اختي ندير ما ناكل، صافي اختي ال rideau قرب يهبط ليا. هنا مشيت البنات منين خرجنا ديك الساعة نجيبو داكشي اللي خاصني، جبت معايا 20 درهم ديال اللحم ونصبت لها اختي عليها مريقه الحمد لله. شوفوا البنات، انا ما كنقولش لا خصني تا نمشي عند الجزار نجيب كيلو ولا نص كيلو عاد باش ندير، لا اختي راه من القليل كيدير بنادم الكثير، راه ماشي عيب، راه تا 20 درهم راها فلوس اختي. واش 20 درهم البنات ماشي فلوس؟ وانا غاي انا ووليداتي كنجيب داكشي اللي قسم الله كنقطعو لوليداتي وكنصب عليهم مريقه وكناكلو الحمد لله، اللهم لك الحمد. راكم عارفين اللي كاين، بنادم كيمشي غير ضربه ضربه. ايوا هذا اللي كاين البنات. هنا نصبت النصيب ديالي الربيع، قطعت بصيله، البصله البنات وصلت 10 دراهم و10 دراهم البصله، و240 260 الفلفله. والله القسم يا البنات بنادم اش غنقول لك اختي، الله يفاجئها من عنده، هادشي اللي نقدر نقول انايا، الله يفاجئها من عنده. ايوا المهم البنات هنا قطعت الربيع، حكيت واحد جوج ربيصات ديال الثومه ودرت واحد المطيشه. اختي انا كنصب المطيشه كل واحد والنصيب ديالو، ديما كنقولها لكم، كنقول لكم كنبارطاجي معاكم داكشي اللي كندير انا لوليداتي، وداكشي اللي كناكل انا، وداكشي اللي كنعايشه فيه انا. هذا اللي كاين. هنا حكيت ديك المطيشه ودزت اختي ندير العطريه، سكينجبير، الخرقوم، شوية ديال البزار. كندير انايا القزبور مدقوق يابس، درت شوية، درت زويته بلديه، درت شوية ديال الملحة وخليت اختي داكشي كيتقلى مزيان. ودزت اختي نقي ديك الخضيره ديالي. هنايا درت البنات غير داك البسباس اللي كنت جبت، بقاو عندي دوك جوج رويصات هما اللي كنت جبت نيت ما طيبتهمش، كيجي البسباس مع اللحم البنات زويون. هنا درت جوج بيضيطات ودرت اختي هادوك جوج دوك الريوسه ديال البسباس، وندير لهم اختي مريقه. الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي يا حبيبي، تسترها علينا وعليكم دنيا واخره يا ربي. لهلا تحوج شي على شي يا ربي يا حبيبي، يا ربي لما تيسر ليا والجامع اللي في قلبه شي حاجة الله يوصلوا ليها يا ربي يا حبيبي، وهذا الشهر المبارك عندك يا ربي. المهم هنا البنات نقيت ديك البطيطه وحيدت داك القليبات ديال داك البسباس البنات كيشدوا الطياب صافي. وقطعت اختي هذاك بطيطه وقطعت داك البسباس ورديت البنات الكوكوط شوية، دارت واحد الصفير على داك شوية ديال اللحم، غير دخل فيه شوية ديال الطياب صافي وطفيت، ما زدت لا ماء البنات لا حتى شي حاجة. هذاك المرقه هي اللي طيبت فيها ديك الخضيره. درت اختي ديك الخضيره وسديت على الكوكوط حتى طابت ليا الخضرة، ووليت اختي حليتها وزدت شوية ديال الزيتون البنات عندي مرقد، ما نقول لكمش كي كيجي البنات فن. هنايا طابت المريقه تبارك الله، جات معلكه فنه بنينه، اللهم لك الحمد. المهم هنا حطيت لوليداتي الغدا، كلينا اختي، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا البنات جات المريقه يا سلام.